تاع المجتمع اللي رانا عايشين فيه كي دايرة، مجتمع عايش بالمقارنات، مجتمع قلبه كحل sombre، ما فيهمش الخير، ما يامنوش بربي ويامنوا بالرسول، زعما vraiment غير هكا شعارات وصاي. تكون نتايا par exemple يعيط لك واحد soi-disant من القرادي اللي بقاو لك l'entourage تاعك، يقول لك وين راك؟ تقول له راني مع الشاشره دايرين باربيكيو صاحبي. اي يقول لك تمتم، يقول لك انا تاني دوك ندير باربيكيو. يقول لك شا درت البارح؟ تقول له رحت شريت اديداس من عند طومي صاحبي شابه. يقول لك انا تاني دوك نروح نشري اديداس. ايوا شا راه عندك l'auto؟ تقول له راه عندي مرسيدس. يقول لك انا تاني غادي ندير toujours انا تاني انا تاني انا تاني. انا كل واحد يقول لي شريت فيراري نقول له بصحتك صاحبي تستاهل كل خير. راه ياكل في langouste وفي الكروفات وانا راني نضرب في الفطيره بالزيت زيتون. يقول لي راني ناكل في langouste، بصحتك صاحبي. في قلبي نقول au moins واحد فينا ربح، au moins واحد فينا راه قاعد تستاهل كل خير خويا. تجي عليك تبع روحك artiste خويا ما شاء الله. كاع انا تجي في خاطري حاجة ما نقولها لاش؟ parce que عيب. الناس دروك مقارنات، راك فاهم. ولدي تخرج عنده ماستر، انا تاني ولدي عنده ماستر. بنتي تزوجت، هيا شوفوا كي نديرو، خاصنا بنتها تزوجت حنا تاني بنتنا. عايشين على الحقد، على البغض، على الغيره. يا ودي لا يصيبنا الا ما كتب الله لنا. خسارة الاخر ça veut pas dire باللي خسارتك، وخسارتك انت ça veut pas dire باللي خسارة الاخر. وربي من غادي يرزق انسان ما غاديش ينقص لك من رزقك، هذاك رزقه. لذلك اخوتي انا وليت زعما والله وليت زعما ما نكذبش عليك، زعما راني رايح في حياتي وين غادي زعما ندير حاجة كبيرة في حياتي ما غاديش نهضر، زعما غادي نروح نتزوج ما نقولش، واللي بغى يزعف مني راني prêt باش الناس يزعفوا مني. علاش؟ parce que اكتشفت باللي الناس من يزعفوا منك ما غاديش رزقك يزيد ولا غادي رزقك ينقص، ما غاديش صحتك تزيد ولا صحتك غادي تنقص، ما غاديش حياتك تتبدل، ما غادي يصرا والو. Au contraire كاين بعض الناس même ما يكونوش في حياتك ربي يبدا يفتح عليك في الابواب، parce que عندهم جره ماشي مليحة، جايين نحس، وانتايا هما راهم مراقبين لك حياة تاوعك وراهم ب les détails ويعطوك في ديك الطاقة السلبية، وانت على نيتك. لا صاحبي، لا خويا، لا فاميلتي، لا اشدد بهم ازري، هي لا هي اللي طرطق بها روحك. لذلك اخوتي اللي يبغيك ما بنى لك قصر، واللي يكرهك ما حفر لك قبر. تعامل مع الناس قلبهم سليم، تعامل مع انسان مين يقول لك صاحبي بغيت نبشرك افتح حانوت، قول له الله يجعل ربي يبارك لك ويرزقك تجارة لا تبور تستاهل، والله العظيم لا فرحت لك من قلبي خويا. ماشي تقول له انا تاني غادي نحل حانوت. مجتمع خانز، راك فاهم. لذلك اخوتي انا ما نكذبش عليكم، زعما دروك باش انسان يريح معايا في طابله، ايوا انا والو نيشان، انا ما انت حيه كبيرة عليا، انا فايتك غير بحاجة، انا غير قلبي سليم وصاي. انا من الناس يربحوا نفرح من قلبي، وعمري ما تجيني حاجة في قلبي. علاش؟ parce que عارف باللي الانسان هذاك path تاعه طريقه هو تعب وبذل مجهود وهو بغى ديك الحاجة ربي، انا راني باغي صوالح واحد اخرين. ما تبقاش تقارنوا، ما تبقاش تقارنوا خوتي، ما تقارنوش. ورحمة الوالدين، واحد من يقول لك شريت حاجة ما تبقاش تقول له انا تاني. انت راك في الحومه ما فيها والو، راك في الحومه مريح، صاحبك راه ربي كتب له راه في ميامي، واه صاحبي راني هو كي الحمار يبارطاجي معاك، انت تكت له بالعين والطاقة السلبية. ما تقولهاش انا تاني دوك نروح، لا قول له بصحتك بصحتك، وان شاء الله ربي حنا تاني يعطينا normal عادي، وواحد فينا يتصوف خير من اللي كاع نموتوا. الله يهديكم خوتي، السلام عليكم.